خوتي المغاربة وخواتاتي المغربيات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ وشنو اخباركم؟ وشنو كتعاودوا؟ وكيف دوزتوا رمضان؟ والله يخرجوا عليكم بالصحة والسلامة يا سيدي يا ربي. ولا مشى هاد رمضان راه غيجي رمضان واحد اخر. والله يجعل ربي يخلينا دائما مؤمنين، والله يخلي لنا سيدنا، والله يجعل ربي يشافيه وينصرو يا سيدي يا ربي، والله يجعل ربي يعطيه صحيحته، الله يجعل ربي يشافيه ويقويه ويخليه ديما فوق راسنا يا سيدي يا ربي، ويعطيه الشفاء في هذا رمضان وفي هاد العواشر وهاد الايامات ديال العواشر. والله يجعل ربي تتم يسهل عليكم اخوتي المغاربة واخواتاتي المغربيات، الله يسهل علينا جميعا وخوتنا فين ما كانوا اين ما كانوا، داخل المغرب وخارج المغرب. خوتي خواتاتي، دابا انا كنصور لكم في شارع طريق بن زياد تماره الساقيه. حنا دابا في الساقيه، هاد البلاصة ها هي راه كانت ديال مول جافيل، هنا فين كان معمر مول جافيل. خوتي موين تماره اللي كانوا تيتقداو مع مول جافيل، والناس اللي غيشوفوها من البعيد، تماره شارع طريق بن زياد، هاد البلاصة ديال مول جافيل اللي كان تيبيع العلف ويبيع جافيل. شوفوا البلاصة ديالته كي ولات، ولا اله الا الله محمد رسول الله. وهنا الناس فين كبرات، وهنا الناس فين عاشت، وهنا الناس فين كونات المستقبل ديالها، وهنا فين ولدوا وليداتهم. حنا دابا يا شارع طريق بن زياد، بقات على الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. خوتي خواتاتي، الله يجعل ربي يدير لينا شي تاويد الخير. خوتي خواتاتي، اللي بغيت نقول لكم والي القنوات راه ما كاين غير الله ومحمد رسول الله. الله يرحم لكم الوالدين والله يقوي منكم والي القنوات. اللي ولا لاباس عليه وطلع الفوق ولا لاباس عليه يكثر من الدعوات، ما يكثرش من الطبلات ومن الشهيوات ومن الفطورات يحطهم هذا والحلاوي كطيب وانا طيبت وانا درت. خوتي خواتاتي، راه كاين اللي ما عندوش حتى باش يتعشى عشا ليلة، ما عندوش، راه كاين اللي ما عندوش حتى باش يفطر. خوتي خواتاتي، حنا دابا يلاه بالين مع سميتو، يلاه بالين مع الترياب، ويلا الناس مساكن ما لاقياش باش تفطر، والناس دابا مساكن ما لاقياش حتى باش تتعشى، والناس مساكن بواحد الازمة خايبة دابا. الناس راه في واحد الازمة، لا اله الا الله محمد رسول الله. والناس دابا خوتي خواتاتي راهم تيتدمروا، راهم عايشين واحد العيشة لا اله الا الله محمد رسول الله. دابا الناس ما لاقياش حتى باش تفطر. خوتي خواتاتي موالي القنوات، راه خفوا على خوتكم الناس اللي ما عندهاش، الناس اللي ما بحالاش. حنا راه ما عندناش، يلا دابا حنا مريبين والناس ما لاقياش حتى فين تسكن، وما لاقيه حتى ما تاكل حتى ما تشرب. نتوما خوتي خواتاتي وليتو لاباس عليكم بالقنوات وليتو طلعتوا، وديروا تقوا الله في خوتكم. هانتوما شوفوا الديور راه مازال باقيين هنايا، نقرب لكم الصورة، ولكن تما مهددين بالترياب، تما غاديين يريبوا. هما كانوا حدا الديور هنايا، الناس كاينين هنا ساكنين، والترياب هذا شارع طريق بن زياد، الناس ريبات والناس تدمرات، وحيت رمضان دابايا وتيريبوا فيه. ولا كنقول لكم راه تما نقاو الدنيا، وهاد البلاصة راه كانت حدا الشانطي وكانت حدا الشارع، ما يمكنش نخلي واحدة الشارع وما يمكنش تقعد. اي هما الناس الكرا اللي جاهم غالي وما عندهمش الناس وما بحالهمش، والناس ما عندهمش. وخوتي خواتاتي، صوروا ولوحوا التصوير وديروا شي حاجة تكون اللي تنفع البلاد، وما تبقاوش اخوتي توريو الطابله عامرة. قرا الناس ما عندهاش باش تفطر. حاليا انا براسي انايا ما كنلقاش ما نحط في طابلتي، وواحد اخر ودرويش وواحد وواحد. حاولوا على خوتكم دراوش وتعاونوا معاهم وصوروا على قد الحال. وانتم حاطين الحلاوي دابايا، واش حنا دابايا لقينا تما ناكلوا انتم الحلاوي في العيد والناس مدمرة ومريبه. والله يجعل ربي يسهل عليكم ويجيب لكم التيسير، والله يكون معاكم. خوتي خواتاتي، اللي بغيت نقول لكم، اللي عندك طبله وغتعمريها وتكون عامرة حاطه فيها 20000، كل ليلة كتحطي 30000 20000 في الفطور، تعاوني مع خوتك وقلبي على الناس الدراوش وقلبوا على الناس المساكين باش يفطروا. عطيو العباد الله وتعاونوا مع الناس. الناس راه مريبه وراه في الزنقة كاسه، هي وليدات راه حاليا دابا عايشين الناس في الزنقة، الناس راه عايشين في الزنقة، راه مساكين هما ولادهم راه بالي القياطن. دابا راه صورت لكم وحطيت لكم الناس، والناس كاينين اكثر منهم، راه الناس عايشين في الزنقة. نتوما اخوتي دابا موجدين لنا الحلوة ومرينا لها وحاطين لنا موالي القنوات، دايرة 100000 ريال ديال الحلوة وموريها حاطيها في اليوتيوب، راه ما كاينش مسكين حتى لا باش يفطر. خوتي خواتاتي، انا ما غنوري لا حلوة لا حتى شي حاجة لا والو. انا هاد اليوتيوب وهاد القناة اللي دايرها باش ناكل فيها دغمه الخبز ملي طلع ليا، ودايرها على حساب الدراوش اللي ما عندهمش، بغيت نتعاون معاهم وبغيت نعاونهم فيها. هادشي علاش انا دايرة هاد اليوتيوب، وغادي تشوفوني اخوتي خواتاتي وغادي تتبعوا القناة ديالي وغادي تشوفوا معايا قنوات وما القنوات اللي لاباس عليهم والناس اللي طلعوا وشدوا البلاصة الفوق. تعاونوا مع خوتكم وقلبوا عليهم وعاونوهم وشوفوا اللي ما عندوش. الناس راه مريضه بالمرض الخايب، راه كتداوي الناس حاليا. عليا الناس راه مليوحه في السبيطارات بالمرض الخايب ومريضه عيانه. دابا انا حاليا امي مريضه بالمرض الخايب، ما بقيتش بغيت نصورها وما بقيتش بغيت نحطها. قالت لي بنيتي انا عيانه وكلشي بلا ما تبقاي تصوريني وتحطيني. راه حاليا دابا تتحتضر بالمرض الخايب، الناس راه ما لقاتش باش تداوى. دخلوا لمولاي عبد الله ودخلوا الناس اللي مرضين ودخلوا الناس اللي عندهم المرض ودخلوا الناس اللي مريبين. انت جالسة كتوري لي الحلوة فيها 100,000 باش حاطه الحلوة كتوري فيها. راه الناس كتشاهى والناس ما عندهاش والناس مدمرة والناس ما بحالهمش. تعاونوا مع خوتكم وشوفوا الناس اللي مريبه، راه تمارا كلها رابت وكلها ما عندهاش. ولا اله الا الله محمد رسول الله. والناس ما لقات باش تكري والناس ما لقات باش تخلص الدفعة الاولى، راه مشادين البول في يديهم وما لقاوش باش يخلصوا الدفعة الاولى. تعاونوا معاهم في هذا الشيء هذا. ولا بغيت تصوري دخلي عند خوتك وصوري وحطيهم في اليوتيوب معاك، حقا ما حقك تصوري، صوري خوتك اللي ما عندهمش. انت كل ليلة كتوري لي انا شنو حطيت، شنو فطرنا، فين سافرت، فين مشيت، اشنو حطيت في الحلوة الخاسرة فيها. دابا الاعياد حنا الناس راه ما معيداش، الناس ما غتعيدش، الناس ما غتكسيش ولادها، الناس ما غيلبسوش الحوايج لولادهم ويلبسوهم ليهم. انت غتوري لي الحلوة وتوري المشاكل ديالك وتوري كل شيء. ساعدوا مع خوتكم وتعاونوا مع خوتكم. وري ماشي ما توريش، ولكن جيبي ديك الحلوة وجيبي تقضاي وجيبي دخلي عند الناس دياوش خوتي. القنوات اللي نتوما طلعتوا لاباس عليكم وليتوا دخلتوا اليوتيوب وطلعكم اليوتيوب وطلعوكم المغاربة، الله يخليهم والله يجازيهم بخير. المغاربة باش نتوما طلعتوا، دوك الناس اللي كانت عندهم كيديروا 10 دراهم ديال connexion وكيتفرجوا لكم وكيخليكم تطلعوا، راه من باش طلعتوا بالناس اللي ما عندهم مساكن هما اللي كيدخلوا اليوتيوب وكيتفرجوا خوتهم وطلعتوا. تعاونوا معاهم دابا خوتي خواتاتي، نتوما كتساعدوا دوك اللي عندهم المشاريع ولاباس عليهم والله مداهي مع الخدمة ديالته ولاباس عليه وخانز بالطوموبيلات والديور والمشاريع ديالو، راه ما كيدخلوش يتفرجوا فينا وما كيدخلوش اليوتيوب. راه الناس اللي دراوش واللي بحالنا واللي كيبغيو لنا الخير، والجاليه المغربية، الجالية المغربية، الناس داخل المغرب وخارج المغرب من طنجه حتى للكويره هما اللي كيتفرجوا. والناس اللي ما عندهمش مساكن وكيديروا 20 درهم وكيديروا 600 ريال في الفيسبوك وكيدخلوا يتفرجوا، هما الناس اللي خانزين فلوس والريوس الكبار راه ما كيتفرجوش فيكم. ودابا ملي نتوما ربحتوا وليتوا لاباس عليكم، قلبوا على خوتكم اللي ما عندهمش وتعاونوا معاهم. ما تبقايش توري لي الحلوة معمره طبلتك وكتقولي هاد الحلوة عندي دايراها كل شكل حاطاه بوحديتو وموريه الناس. الناس راه كتحتضر بالجوع، ما لقاو حتى باش يفطروا، كتموت بالجوع الناس. منهم انا حاليا كنحتضروا بالجوع، ما لقيناش باش نفطروا. واحد اخر وواحد اخر وواحد اخر. خوتي تعاونوا مع خوتكم، ديروا التواو معاهم. الناس اللي مريبه، شوفي الناس فين كانت ساكنة وفين كنا عايشين، شوفي الديور فين كانوا الناس، فين كانوا عايشين، فين كانوا كاينين وكلشي. دابا راه مدمرين، دابا راهم كيتسناو في الشقق ديالهم باش ياخذوا السوارت، ما لقاوش باش يخلصوا، ما لقاوش باش يخلصوا البون ديالهم. قلبي عليهم اختي وقلب عليهم اخويا موالي القنوات اللي نتوما طلعتوا، اللي كبرتوا وليتوا لاباس عليكم. صوري، انا بغيتك تصوري وتحطي، ولكن حطي خوتك اللي ما عندهمش واللي ما بحالهمش. خوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات، تعاونوا مع خوتكم وتفاعلوا مع خوتكم وبارطاجيو الفيديوهات يتبارطاجيو. اللي كيشوفوا عندي وداخل القناة ديالي عندي مرحبا بكم وتبارك الله عليكم، والله يجازيكم بخير والله يخليكم والله يجعل ربي يسهل عليكم ويعاونكم والله ينصر سيدنا والله يجعل ربي يشافيه. بارطاجيو الفيديو وما تخليوش يحبس عندكم بوشاويه اختكم بنت الشعب، ما بحاليش وما عنديش، وغنبقى نتقاتل ونتاكت وكنطلع هاد القناة وغنطلعها على الناس اللي ما عندهمش وما بحالهمش، لحقاش انا غنطلعها على وديت الناس باش نعطيهم وباش نتعاون معاهم ونمشي للناس اللي مرضين بالمرض الخايب، لحقاش انا عندي المرض الخايب ومجربه موالي المرض الخايب، والمرض الخايب دخل ليا بعظامي وتيدمرني دابا يا ساعة بساعة. ولكن الله يشافي جميع المسلمين. انا هاد القناة بغيت نطلعها على الناس الدراوش والناس اللي ما بحالهمش، وتعاونوا مع خوتي وتبارطاجيو الفيديو خواتاتي وخوتي ووليداتي وبنياتي باش نمشي للناس اللي مرضين بالمرض الخايب والناس اللي ما عندهمش والناس اللي ما بحالهمش والناس اللي ما لاقيه ما تاكل والناس بحال دابا اللي مدمرة. والله اخوتي ولا اله الا الله، هادشي اللي كنتمنى وهادشي اللي كنطلب وهادشي اللي كنبغي، والله يجعل ربي يسهل عليكم. البارح كانت 26 و27 وواقفين الناس، واليوم راه 27 ديال الحقيقية. والبارح الناس كتطوف وصايمه وتراوح، الناس كتصلي وكتطلب. بغيت ربي يعاونكم ويسهل عليكم. بارطاجيو الفيديو، لحقوا الفيديو لخوتكم اللي هنا وهنا، وما تخليش يحبس عندكم. اختي وخويا اللي كيصور وكيحط السفر ديالو الطوموبيلات ووليداتو فين عايشين، قلبوا على خوتكم وشنو كياكلوا وشنو مدمرين وشنو ما عندهمش وما بحالهمش. كنقولها لكم وكنعاودها لكم، وحبسوا من الحلاوي وحبسوا من الطبلات العامرات، الطبلات العامرات وانت حاطه الدجاج واللحم. راه كاين اللي واحد من نهار اللي دخل رمضان ما كلا لا لحم لا دجاج، ما شافوش، وانت معمره الطبلة وبركة. حبسوا صوروا وراعيوا لخوتكم اللي ما عندهمش واللي كيتوحموا وما بحالهمش، والناس اللي مراضين مساكن وكيتشهاو وكيشوفوا. وتبارك الله عليكم خوتي خواتاتي، وتابعوا معايا الفيديو حتى لخر النهاية، انا غاده معاكم. شارع طارق بن زياد، شارع طارق بن زياد الفوارات. حنا في الفوارات دابايا، شارع طارق بن زياد من ميلانو حتى لل marché. من تما كاينات هادشي كلشي راه كانوا ديور كلهم كانوا، ولكن راه الديور تما كانوا تحت من سميتو، كانوا تحت من الشقق، تحت من الفيلات، تحت من المهم ها البني، ها الديور، ها البرارك، ها كلشي. وراه خاصهم يتحيدوا، خاصهم يريبوا على المشكل ديالهم. غلبهم الكرا، ما عندهمش باش يكريو وما عندهمش فين يسكنوا، ما عندهمش باش يخلصوا. هذه هي المشكلة اللي وقعات، وهذه هي المشكلة اللي يعاني منها المغرب، الناس موالين الترياب. دابا انا معاكم هنايا في هذه البلاصة هي ونريب لكم. دابا انا حدا شارع طارق بن زياد، وكيطلع عليا دوار جديد تا هو من الهراب. وهاد البلاصة هنايا وريهم ليا تا هي تاع من الهراب تحت ليها، والناس كلها كتري. وباقي دابا دوار موسى باقي حاليا مراب، باقي دوار موسى مراب، وباقي دوار العماري راه بادي فيه، وباقي شي بلايص باقي مرابوش، وباقي هادشي دوار جديد باقي ما كملوش، وباقي الناس المهم مع دراكم رمضان والناس كتريب والناس عيات، واخا كيريبوا تما السلطة وداكشي وتيديروا تما عياو وكلشي. الله يحسن العون الجميع يا سيدي ربي، كلشي تنتاسفوا ليه وكلشي الله يحسن العون. والناس قال لك دابا شي في رمضان تيريبوا ليه وشي تيفوت رمضان. وخوتي المغربيات، خواتاتي المغاربة من طنجه الكبيرة، داخل المغرب وخارج المغرب، تفاعلوا مع الفيديو وما تخليوش يخلص عندكم، وبارطاجيو الفيديو. اللي كيدخلوا عندي وكانوا قدام عندي الله يسهل عليكم ويجيب لكم التيسير، واللي داخلين عندي تما جداد مرحبا بهم والله يسهل عليهم. وتفاعلوا مع خوتكم، وراه مازال عندي الناس، وغنحط لكم تصوير الناس اللي غادي يريبوا، اللي كيعانيوا وما عندهمش فين يسكنوا وما عندهمش باش يكريو، تا كان يشدوا السوارد ديالهم باقي ما عيطولهمش، دابا تيعانيو معاناة. وزيدوا خاصهم تيدفعوا عند لوطيرا يخلصوا 3 المليون عاد يمكن يعطيهم السوارد. غادا نحط لكم وغادا معكم التصوير، لحقاش انا ما غنصور لا حلوة لا دجاج محمر لا لحم بالبرقوق لا حتى شي حاجة، ما بحاليش وما عنديش، وغنبقى درويشه ومع الدراوش وشتاويه بنت الشعب، غنبقى مع الشعب ديالي درويشه، وغن دايما نكون درويشه وفي وسطكم درويشه، وختكم غتموت معاكم درويشه. والله يقتلنا بطاعة الله، والله يخلينا دراوش عند الله الحق سبحانه. وتبارك الله عليكم، وبارطاجيو الفيديو وتهلاو ليا بروسكم وعواشركم مبروكه، وتعيدوا وتعاودوا تعيدوا. واخا واحد معيد ضاحك هذا العام وواحد معيد ما ضاحكش، ولكن هذه سنة الحياة ما عندنا ما نديرو. خواتاتي بلا ما يبقى فيكم الحال، الناس اللي ريبتوا البرارك وكلشي، شوفوا هانتوما هاد الدار هذا هما دخلوا وريها الداخل ديالها راه مصلوحه وكلشي ورابتها. هانتوما شوفوا كيف دايرة، شوفوا كيف دايرة، كيفاش مبنية، كيفاش هانتوما يا خوتي خواتاتي. راه بلا ما يبقى فيكم الحال، بلا ما تبكيو وما حتى شي حاجة. المهم هادشي العشوائي بغى يتحيد باي بلاصة في المكان واي مكان. هادشي العشوائي اللي ما بنيش على الاساس وما بنيش. شوفوا الدار كيف دايرة وكي صالحين مواليها. كنصور الدار غادي تبغيش تبان لنا القدر. الدار هادي كيفاش صالحين مواليها وكيفاش رابتها هي، تما الناس كانوا صالحينها وكانوا ساكنين وبنيه وخاسرين فيها الفلوس وكلشي، وشوف كيفاش طاحت. وانتم خوتي تبارك الله عليكم وكلشي. المهم راه ما يبقى فيكم الحال موالي البرارك وداكشي وهذا، واخا ريبنا واخا ربنا واخا مشينا ما يبقاش فينا الحال. شوف الباب كيف كدير، وريهم الباب كي كانت دايرة دخلات الباب وكيفاش كاينه الدار. وانتم خوتي لا اله الا الله محمد رسول الله. ضاعوا في اموالها وشحال خسروا فيها ديال الفلوس وخسرين فيها رزقهم، وطلع عليهم هنا بزباله ديال الفلوس وضاعوا في اموالها. وما تنقولوا موالي البراكه واخا مطلعين البراكه ديالتهم غير بنص الثمن وكلشي، واخا هي كانت البراكه بقات فيه وكلشي، ولكن الناس مطلعه الديور ديالتها. شوفي القبص دابا، وريهم هنا القبص، وريهم شوفي القبص وشوفي كلشي وداكشي وهذا. وشوف هاتي ورابوا الديور وضاعوا فيهم مواليهم وتدمروا فيهم، وكانوا تيقولوا ما غنريبوش هاد البلاصة ديالنا حقاش شاري البلاد وبناو الدار ديالهم على الاساس وكلشي، وهما ريبوها وكلشي ومازال رابت وبقات فيا انا الصراحة، واخا ماشي ديالي وداكشي وهذا بقات فيا. شو الدار كي مصلوحه وكلشي، كي نقولوا ليها وكيفاش نديروا ليها دابا. اش بغيت تهضر؟ بغيت تهضر 20 مليون. وعلاش نتوما صلحتوها؟ كنتو تسعبوا التريب غيكون فيها ولا لا؟ ما كنتو علاش كنتو تسعبوا التريب ما غيكونش فيها؟ كنتو تسعبوها ما غتريبش. بصح نيت، وراه ماشي غير نتوما اللي هاكا، راه عرفتي شي ديور اخرين طالعين عرفتي على 3 طاج و14 وداكشي هذا وطيحوهم. وفي جامايكا ولا هاد الجهة شارع طارق بن زياد، هاد الجهة كلشي تساكنون عرفتيها. عرفتي الدار تما كدير تما طيحوهم، عرفتي ديك تقوم على 3 طاج وكلشي. ولكن ملي كانوا هما شارين البلاد وكلشي واقيلا ما محفظيناش وقالوا لهم ما عندكمش الرخصة وداكشي، اللي ما عندوش الرخصة وما عندوش التحفيظ كطيح الدار على. وهذاك الشيء اللي كاين، الله، داك الشيء اللي كاين، داك الشيء اللي كاين. الله يعوض لكم بشي حاجة اخرى، الله يعوض لكم شي حاجة اخرى. وداك الشيء، الله يعوض لك شي حاجه. كتشوف هذا الشيء هذاك كتدمر وكل شيء، الله يعوض شي حاجة اخرى. شوفوا الجليج كيف داير وشوفي الدنيا. المهم انا معكم في البرارك وغنبقى معكم في البرارك وديما معكم في البرارك وديما معكم في الترياب. حتى كان يسالي الترياب ويشدوا الناس ويسكنوا مساكن، الله يسهل عليهم ويجيب لهم التيسير. هانتوما الديور كيطيحوا طالعين وكل شيء وهذا وتيطيحوا وما يبقاش فيكم الحال. موالين البرارك العشوائيين، راه الديور على 13 و14 وطاحوا لحقاش عشوائيين وما عندهمش الرخص وتيريبوا. اللي ما عندوش قال لك التحفيظ والتسجيل وداك الشيء، كتريب الدار كتسمى عشوائي. هادشي اللي عطى الله وهادشي اللي دا، وهما كيديروا الحاجة المصلحة اللي كتصلح البلاد. هادشي اللي غنقول لكم. وكل ما عرفوش شي حاجة اللي غتصلح وما عرفوش الدنيا غتنقى وغيدوز كلشي بخير وعلى خير، ما كانوش غيديروا شي حاجة اللي ما غتصلحش. وتبارك الله عليكم خوتي المغاربه، وبارطاجيو الفيديو ووصلوه هنا وهنا وما تخليوش يحبس عندكم، لحقاش حنا مع الترياب ومع موالين البرارك. والله يجعل ربي يسهل عليهم مساكن ويجيب لهم التيسير ويعاونهم ويكون معاهم يا سيدي ربي ويعوض لهم احسن، والله يجيب لهم باش يخلصوا، والله يعطيهم مساكن باش يكريو حتى كون يشدوا السوارت. واللي ما عندوش مسكين الله يجيب ليه باش يخلص الدفعة الاولى. والناس الارملات والعيالات الهجالات والعيالات اللي ما عندهمش مساكن والناس اللي ما خدامينش والناس المعوقين، وكاين هنايا المعوقين، كاين كل شيء، الله يجيب لهم مساكن باش يخلصوا. والناس اللي على الشطابه والمرات العيالات الكبار، انا كنطلب الله الحق سبحانه يجي شي واحد يخلص ليهم ويجيب لهم الخلاص ويتقى فيهم وجه الله، ويعيط لهم شي محسن ويعيط لهم شي واحد ويخلص ليهم واخا غير الدفعة الاولى. كما شفتوها انا حاطه بالفيديو ارملات والناس اللي مرض. واحد السيدة راه عندي بالفيديو مسكينه محطوطة بالفوق، غنعاود لكم التصوير معاها، ما حاشاها لا حتى شي واحد، صورت معاها وما عيط ليها حتى شي واحد، وتا شي قلبه ما فيه الرحمة وتحركوا وعيط لها شي واحد واخا يتعاون معاها باش ما كان، وحيدها غير من الزنقة ويديها كري ليها. خوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات، تعاطفوا مع خوتكم في هذا العواشر، وهذا هو باش تعاطفوا، وهذا هو الشيء باش تحنوا على الناس والناس اللي ما عندهاش وما بحالاش. وقفوا مع الناس اللي ما بحالهمش واللي ما عندهمش. وتبارك الله عليكم والله يسهل عليكم، وتابعوا الفيديو حتى اخر النهاية. هانتوما البريرك هذه ديال مولا هنا مازال باقا هنا، باقا ما تحيداتش، يمكن ديال شي عساس ولا شي حاجة، باقي مسكين حاط فيها حويجاتو وكلشي، هي باقا مسدودة وقيله ما لقاش باش يكري، ما لقى فين يمشي. الباب مازال ها هي باقا، باقي ما حيدو ولا شافت الناس ريبت حداها من هنا وكلشي، هو مازال باقي. والناس كتعاني من الترياب، ولكن هي الصراحة بحال دابا هادشي هذا وكلشي وهذا، تما راه كانوا عايشين مدمرين وكانوا عايشين تما في بحال هادشي هذا. دابا خصو يتحيد، بحال هادشي خصو يتنقى، غير الناس ما عندهاش وما بحالاش. وانتم اخوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات، بارطاجيو الفيديو ووصلوا هنا وهنا. واللي بغيت نقول لكم اخواتاتي خوتي ومالي القنوات الصغار والكبار، ومالي الكبار سمحوا لي ماشي الصغار بحالي، حاولوا على خوتكم راه ما عندهمش وما بحالهمش، وما تبقاوش تصوروا اي حاجة وتحطوا اي حاجة. انت اختي فاطره ب 20000 ريال فوق الطبلة حاطاها وكتصايبي الحلوة 100000 ريال، واحد اخر ما عندوش حتى باش يفطر. حاولوا على روسكم وبشويه عليكم على خوتكم المغربيات وتعاونوا معاهم. يلا يلا حيدي.